السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غنديرو التصحيح ديال التمرين 2، résoudre les équations suivantes، حل المعادلات التالية. عندي x ناقص 13 تساوي 17، donc x ناقص 13 تساوي 17. باش نحل هاد المعادلة هذه، يعني هنايا هاد الطرف هذا اللي فيه x خصو يبقى لنا فيه غير x بوحدو. باش نحيد 13 من هنا خصني نزيد l'opposé ديالها، المقابل ديالها. يعني عندي هنايا x ناقص 13، خصني نزيد المقابل ديالها اللي هو زائد 13. بما انني زدت 13 للطرف الاول، خاص حتى الطرف الثاني نزيد ليه 13. donc عندي هنا 17، نزيد لها 13، donc زائد 13. ناقص 13 زائد 13 تساوي 0، غيشات ليا هنايا x تساوي 17 زائد 13 هي 30، donc x ديالنا هو 30. ندوزو المعادلة b. المعادلة b فيها x زائد 7 تساوي ناقص 83. x زائد 7 تساوي ناقص 83. باش نتخلص من هاد 7 خصني نقص 7 من كلا الطرفين، غتكون عندي هنايا x زائد 7 ناقص 7 تساوي ناقص 83 ناقص 7. donc زائد 7 مع ناقص 7 0، غيشط لي هنايا x تساوي ناقص 83 ناقص 7 اللي هي ناقص 90. donc المعادلة ديالنا هكا كنكونو حلينا المعادلة، كنلقاو x كيساوي ناقص 90. ندوزو لل c، المعادلة c. donc بالنسبة للمعادلة c عندي ناقص x زائد 35 تساوي 12، ناقص x زائد 35 تساوي 12. هنا باش نتخلصو من هاد 35 غادي نزيدو ناقص 35 لكلا الطرفين. donc نخليو هنا عندي ناقص x زائد 35 ناقص 35 تساوي 12 ناقص 35. هنايا عندي زائد 35 ناقص 35 كتعطينا 0، كيشط لي في هاد الطرف ناقص x، الطرف الثاني كتشط ليا فيه ناقص 3 2 ناقص 23. donc عندي ناقص x كتساوي ناقص 23، إذا x كيساوي، إذا x كيساوي 23. هكا كنكونو حلينا هاد l'équation هادي، وندوزو ل d، ندوزو المعادلة d. donc بالنسبة للمعادلة d عندي فيها ناقص x ناقص 39 تساوي 1. ناقص x ناقص 39 تساوي 1. donc باش نتخلصو من 39 ناقص 39 خصني نزيد 39 لكلا الطرفين. عندي ناقص x ناقص 39، نزيد 39 لهذا الطرف تساوي 1 زائد 39. ناقص 39 مع 39 مشات، غتشط لينا ناقص x تساوي 40. donc باش نتخلص من هاد الناقص هادي غادي نضرب كلا الطرفين، غنضرب هنايا في ناقص 1. donc ناقص 1 في ناقص x هي x، ونضرب هنا حتى هو. في ناقص 1. Donc 40 مضروبة في ناقص 1 هي ناقص 40. Donc هكا كنكونو حلينا هاد l'équation هادي وسالينا التمرين، وموعدنا في التمرين الثالث.